السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة فطوركم، رمضان كريم. ان شاء الله اليوم معكم فيديو جديد. اول حاجه بديت بها ذوبت شوكولاط ابيض. جبت هذا المول تاع السيليكون، درت فيه فواكه معسله كما كتشوفوا، وغادي ندير فوقها شوكولاط ابيض، وغادي ندخلو ان شاء الله للثلاجه يشد راسه. من بعد غادي نفوتو باش نحضروا الخليط اللي غادي نديروه في هذا المول، وكل واحد والليمون اللي عنده في الدار. كما كتشوفوا هنا في هذا الخليط عندي غاتو بوتي كنشاط له من الفيديو السابق، كنشاط له شويه القوقاو، ضفت له كاس الجلان مطحون مزيان، وضفت له كاس نتاع نواه كوكو، وغادي نضيف له نيسلي غادي نجمع به. كما كتشوفوا الحوايج مطحونين مزيان. غادي نضيف له ايضا 2 معالق شوكولاط ابيض باش كيزيد يتجمع. كنتحصلوا على خليط متماسك كما كتشوفوا، كيجي مذاق الكوكرا مع نيسلي. فانا خليت هذا الربع ديال الكاس تاع نيسلي ما ضفتوش. غادي نديرهم على شكل كويرات عفوا، وغادي نديرهم في المول اللي كنت حضرت معكم في الاول، جبته من الثلاجه. غادي ندير كويرات وغادي نديرو عليه كما كتشوفوا. فداك الوجه التحتاني هو اللي غادي يكون الوجه ديالو. غادي نسرحوهم مزيان حتى كيعطينا الشكل المناسب ديال المول. من بعد ايضا فانا هنايا عاوتاني درت مول اخر، غادي ندير نفس الشكل. انا كما كتشوفوا استمرت بنفس الطريقه حتى كملت المول كامل. غادي نضيف لهم الفوق شوكولاط ابيض، وغادي ندخلو الثلاجه يشد راسه. غادي نسرحو مزيان حتى كيشد راسه، وكنقلعوه من المول كما كتشوفوا بهذه الطريقه. هذا شكل اخر ديال الورده، هذا مول واحد اخر حتى هو كما كتشوفوا كورتو كويرات ودرتو مباشره عليه. هذا الشكل غادي نضيف له شوكولاط اسود من الفوق. درت حتى هذا الشكل مستطيل على شكل مستطيل، ودرت حتى شكل دائري. عجينه وحده تقدروا تخرجوا بها بزاف ديال الاشكال اللي بغيتوا، وعلى حسب المولات اللي عندكم. فانا هذا الخليط واحد حضرت به بزاف ديال الاشكال. وها نتوما عندكم بلاطو ديال الكاطو منوع وبابسط المكونات. غادي نضيف عليه، كانت تمسح لي من الفيديو ما عرفتش كيفاش. غادي ندير من بعد ما يجمد غادي نضيف له الخليط ديال يشد راسو غير شويه، ماشي ندخله في الثلاجه باش يشد فيه الخليط.
غادي ندير فيه الخليط ديال هاد الخليط اللي استعملنا. وهذا هما الاشكال اللي حضرت معاكم. كيجي حتى في المذاق كيجي رائع ولذيذ بزاف، وكل واحد كما قلت والمونات اللي عنده. وهذا هو الشكل، وهذا هو الكاطو ديالنا نتاع اليوم. نتمنى يعجبكم وتحضروه في العيد لوليداتكم، تنوعوا لهم بعجينه وحده، تنوعوا لهم بها انواع مختلفه، وحتى في المذاق صدقوني كيجي بنين بزاف. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. وشكرا على المشاهده، وفرجه ممتعه. رمضان كريم وصحه فطوركم، ان شاء الله تعيدوا بالصحه والسلامه وطول العمر. وهذا هو الكاطو. هنايا عمرته بنيسلي، هاد الثقبات دياوله. كما قلت لكم نتوما والتزيين ديالكم على حسب الرغبه ديالكم.